جل جلاله ربي. الله أكبر جل جلاله ربي. الله أكبر جل جلاله ربي. الله أكبر جل جلاله ربي. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله صلوات الله عليه وسلامه عليه. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين عليا حجة الله صلوات الله عليه وسلامه عليه. حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر جل جلاله ربي. الله أكبر جل جلاله ربي.
لا